ادري، بس انا متأكد ورا ما اسوي ما حد يوقف بدربي. لا، هو ما موجود هسه. السلام عليكم. وعليكم السلام. وانا وين جاي. الشعب؟ ادري ابويا، انا مش جاهل. فلوس. يا فلوس هاي عندي الفلوس. انا اندل الولد ابويا، اذا ما قدرت اجيك انا اودي له الفلوس حتى يهربني للخارج. لا ابويا، هذا تليفون عمومي وما اقدر احكي اكثر. يلا ابويا، يلا في امان الله. اقول لك ابويا، سلم لي على اخوي قاطع. في امان الله. مشكور خالي. انت خايف مو؟ خايف من البحث. احكي. مازن، انت مريض. لا مريض ولا شيء، كل شيء ما بيه. انت تريد البحث وانا حتى اسوي بحث عليه. شفته ببيتك، شفت الرواية جريمة والعقاب، تتساءل ليش هذا يقتل بيده مو بالمسدس. بس انت كل شيء ما تفتهم، كل شيء ما تفتهم. تريد تشوف تحسين السنة ايش راح يسوون. مازن، مازن، قوم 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 قوم، خليني اساعدك. مالك ما بي شيء، انا اقدر امشي وحدي. مازن، هسه مو وقت مكابرة، انت لازم تروح المستشفى. ما اروح المستشفى. زين زين. ما اروح المستشفى، ما ابي شيء. تعال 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 تعال، على كيفك على كيفك على كيفك، دير بالك دير بالك، على كيفك. يلا يلا يلا. ثار ابوك لازم تاخذه، ابوك جوا التراب وشتاله يشم الهوى. لا تصير مثل النسوان، موت قلبك، موت قلبك واخذ بثارك. لا تصير عار على عشيرتك. ياهو، افتح الباب، افتح، مازن مريض. شيل الباب، شيل شيل. اسمع زين، اسمع زين. إذا تريد تروح روح، بس مو هسه، الصبح الصبح. مو لك أنت، هذا مو تعرف، أقول لك كان يراقبني يراقبني، لا جاي يقول لي أنا مازن خطيب سنة وأنا طرطور قاعد ما أدري بنت تعرف ولا ما تعرف. يابا كل هاي الأمور راح تعرفها الصبح. ما أقدر أظل الصبح ولا بجي، إذا ظليت الصبح أطق روحي ولا أموت أموت. شاكر شاكر. أدري بيك ما تحب القتل والدم، بس فهمني، أنت متأكد من هذا الحكي؟ أي أي، لا هالمرة ما راح أسكت له، وأني راح أوقف بوجهه. شي يريد يسوي خليه يسوي. ماشي ماشي، أشكرك، مع السلامة. إذا تحتاج شيء أنا بحجرتي. عبد تأخر مو؟ ما أدري، ما أعرف. ما تعرف عبد؟ لو ما تدري ليش تأخر؟ أنا توني قاعد هنا، ما أعرف أي أحد بيهم. وعبد ودى نورة بنت عطارد من المستشفى لأن تمرضت. وغريبة؟ المرض كله يجي بيوم واحد. مازن وهاي البنية اللي شو اسمها قلت لي؟ نورة، اسمها نورة. هي ايش بيها؟ ايش ما ادريني، ودي اسالها من تجي. ما تقدر. تكدر توقف بوجهي سالم، هذا ابني اخاف لا يروح يضيع من يدي. ما اعتقد اكو فايده، هذا ما يريد ينسى الماضي. هالمرة لازم اواجهه، خايفة على ابني لازم اساعده حتى لو اعرف اقتل جسام بيدي. نوال اهدي، انا خايف لا نوصل بالوقت الضايع. لازم اروح هسه، انه اذا ما رحت اخاف ابقى طول عمري ابكي وانوح. اذا مصرة تروحين نوال فرجلي على رجلك. لا ارجوك خليك بعيد، لان هذه الحرب مالتي اني. وحرب اني همين صار سنين سنين شانين علي حرب، على شنو ما ادري. ابوي شو تريد؟ ما اريد شيء، انا عمري ما اريد شيء من احد. انت شو رايده؟ انت شو رايده؟ انا اريد انام. مو هسه، مو هسه، وش فات النوم؟ النوم لو فات كان فات اهل القبور. وش 500 عاش. أنا صرت عندي فلوس، أنا جاي فلوس عمي. شوف ايش قد عندي فلوس، جايب من لك أنا. هاي فلوس، هاي فلوس، كلها فلوس. أنا جايب لك فلوس، أنا صار عندي فلوس مو الأول. خذيني خذيني خذيني. ابوي انا ما محتاجه فلوس، ما اريد. شو اسوي بيه؟ يلا ابوي روح، الوقت تاخر، هسه امي بتانيتك. انت ما تحبين ابوك، ما تحبي شاكر، شاكر ما تحبين. انا ادري بيك ما تدري بيك، ادري بيك، بس ما اسلم. اخ يا فرهود، فرهود لازم احترق ابو فرهود. ابوي راح على والدك، ترى انا تعبانه، اريد انام مرتاحه بدون ما اشوف اي كوابيس، راح اموت. انا راح اموت. بس ليش يا سناء؟ ليش؟ كان اخر واحد يدري انت مخطوبه المازن، ليش؟ يا اخي قال لك نوال، نوال. يلا جيت يلا جيت. يلا بروح نصب ويلا بمشي. يجوز الدقيقة الواحدة تفيد علي وما اريد اتأخر. اعرف، بس انا خايف لا نوصل بوقت مو مناسب. انا اقول لو ناخذ وجوه خيره من القرية قبل لا نروح الجسام. لا هالمرة انا ويا راس براس. الله يخليك. انت الله يخليك، خلي نروح بسرعة وبعدين عد نحكي بالطريق. يلا يلا. ابويا رحمه لوالديك، هسه انت حكيت مليون جمله وانا ما افتهمت ولا جمله. يا ابو هذا الجاي يراقبك. انت سالتيني شلون راح اجاوبك؟ انا اعرف اجاوب، كان مو الاولي هذا الخطار. الخطار مال مجيد وانت ما تعرفه، بس شنو علاقته بمازن؟ كان انا هسه راح اجاوبك. والسلام وين مو هذا عشان وكان يمشي وراي يراقبني. ابويا انا سالتك شنو علاقته بمازن؟ وشنو هو عباله عن شنو؟ عن شاكر، شاكر ما انا ابويا ابويا عباله شاهر توم ابوي، مو هيك تريد تقول؟ سودرتني. ما ادري ما ادري، انا تعبان تعبان تعبان. ادري مو افتهمت وسمعت، المريضة الأولى هي البنية والمريضة الثانية هي الأم. أدري ما أنا فهمت صاحبك، قلت له لازم تدفع تأمينات كل. صار يابا صار، افتهمنا صار. شكرا. حقي مو؟ العفو ما فهمتك. الدنيا ليل والناس كلها تريد تنام، واكيد انت همين تريد تنام. وانت على مود هاي جايني وداق الباب؟ طبعا لا، بس كنت اريد احسر بيا غرفة من هاي الغرف انت عايش. العفو من اخوي، انت سكران؟ وبهاي كشفتك. كشفتني؟ اي، الناس كلها طلعت مستعجلة لأنه البنية مريضة وراحوا وراها المستشفى وتركوا أضوية غرفهم مفتوحة. الغرفة الوحيدة اللي ضواها مطفي هو غرفتك. بما أنه وقت نوم، تحليل بسيط استنتجت أنه هي هاي غرفتك ودقيت الباب عليك. صدق والله شكيت فطين، حتى مخترع الشولة ما لحق بيك. خويا مثل ما أنت قلت غرفتك ظلمة، أريد أنام وراي شغل الصبح. تعبان وتريد تنام مو؟ أكيد تعبان وتريد تنام، بس أريد أسولف وياك بموضوع، موضوع خاص. بما أنه عبد تأخر فأقدر أسولف وياك. بس انت زوجتي وبحمايتي ولازم اكون وياك. لا تخاف، اني عارفه الجسام، صدقني وجودك وياي راح يضر وما ينفع. صحيح تعرفي، لكن هاي سنين طويلة مرت، واكيد هسه متغير وصار اكثر قسوة. بعدين يا بنت الحلال احنا على حق، على حق مو على باطل. هواية تناقشنا بهذا الموضوع سالم، الله يخليك عوفني افوت للبيت وحدي، لانه يعني اسفه مو انتقاص من عندك، بس مثل ما قلت لك انا اعرف الجسام زين، انا اعرفه اكثر من اي واحد. بويا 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 جاي علينا مرة. شد هي؟ مرة تريدني وجه الصبح؟ لك شنو السالفة؟ غريبة تعرفها؟ كنا نعرفها بس ما عرفتها يعني. غير تسألها شو اسمها؟ شو تريد قبل ما تطببها للبيت؟ اعذرني بويا، انت ما علمتنا نشد الخطار شو اسمه وش يريد. ان كان الخطار زلمه لا تسأل انا وياك، بس هي مره. اروح انشدها؟ بعد ايش؟ بعد ما طبوبتها للبيت. روح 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 سوي لها شاي وانا جاي وراك. صار بويا صار. هسه يجي ابوي. انت قاطع مو؟ أنا متأكدة أنت قاطع. أنت تعرفيني؟ كنت صغير من وقعت من سطح الغرفة وانضربت رجلك. اعذريني خالة ما جاي أتذكر، بس أنا شايفك وأعرفك قبل. أنا أم علي. كنت صغير لما عفت القرية، تتذكر؟ كنت تبكي وأنا بوس بيك وأقول لك أريدك تصير أخو علي، أخوك كبير. صرت أمي وعلي صار أخوي الصغير، بس هسه ترجاج ترحين. يعني شنو؟ علاوي سوى قال لعلي أبوك؟ تعرفين أبوي ما يقدرك أبد، أنا خايف عليك. روح طلع من البيت بسرعة، أنا أحكي وياك. ليلى عندك مثل أمي، وأبوي إذا أجى يجوز. ليش لازم ثاني عبد؟ اخوي انا قاعد جديد هنا وما اعرف اي احد بيهم. راح يطر علينا الفجر وانا عندي قعده الصبح. انا قلت لك ليش ما تانيهم كلهم؟ يعني قصدي عبد وتحسين وعطارد وحتى بنتها المريضه. عشان انت تركت الكل وركزت بس على عبد. استاذ فدوى لعينك ارد انام. بالمناسبة أنا اسمي ياسين، أنا أستاذ المازن بكلية القانون. صار لنا شقد نسولف واحد ويا الثاني ولهسه ما تعرفنا على بعض. الوقت تأخر والتعب والنعاس ما يخلي بنادم يندل دربه. صحيح، بس هذا مو معناه أنه يخليه ينسى اسمه. أنت ما قلت لي شو اسمك؟ شو اسمي؟ اي اسمك، اسمك على الاقل من اسولف وياك اعرف شو اصيح لك. انا اكرم. ليش تعين علي هيك؟ لا ما كنت مركز وياك، اعذرني. كاني سمعت صوت مازن، اروح اطمن عليه وارجع لك. ابوي عرفت هاي المرة جتنا الفجر يا هي؟ هاولك ايش بيك اشوفك تبكي؟ قاطع رد علي ابوي، لا تسوي سوالف الجهال. هاي المرة يا هي. راح اغسل وجهي وادور بالثلاجة بلكك وقطرة مال عيون. امر خدمة ابوي، البيت ما بيه مرة، ايش رايده؟ شلونك ابو قاطع؟ بويا هسه انا ما تقول لي شنو ظلت هنا. لا اقدر اعاونكم، لا اقدر اسوي شيء، نسوان ونايمات بالمستشفى، ولا اقدر اروح الاكرم واقول لابويا تعال داينا مرت الاكرم. ادري عبد انت حلها، اذا لا تريد تظل هنا ولا تريد نداين من اكرم، شو نسوي يعني؟ شحلها، انتم روحوا حلوها، روحوا تداينوا، انا رايح عند جهنم الحمراء. ارتاحت اعصابك هسه؟ ارتاحيت بعد ما سمعتني كل شتايم العالم؟ شنو هالصلافة اللي خلتك تجين لحد بيتي؟ جسام ما يمد ايده على مرة، اي بس هذا الحكي كان قبل سنين. هسه الوقت تغير بكل شيء، واقدر اكتلك وضميري مرتاح. يا ضمير هذا جسام، وانت قتلتني قبل سنين من اخذت مني ابني الوحيد من بين يدي. تندمت لان ما قتلتك قبل، وكان لازم تموتين لان انت عار علينا. اني عار عليكم؟ ليش انا سويت؟ فهمني. 5 سنين واني حزينة على المرحوم اسماعيل، واني بعدني بعز شبابي. 5 سنين وعلاوي نام على هاي الايد وقاطع على الثانية. وراها جتني القسمة اللي الله محللها وانت حرمتها، وتزوجت سالم. وبعد كل اللي سويتيه اعطيتك حصتك من الورث وطلعت منها واحنا ما راضين عليك. ليش رديتي هسه؟ ليش؟ ايه انت رضيتني بالفلوس، ايه بس اخذت مني اغلى شيء بحياتي، ابني. اطلع منه احسن لك، مثل ما قلت لك الوقت تغير ومو مشكلة اذا اقتل مرة. روحي نوال، روحي. تريد تموتني؟ أنا قدامك، يلا يلا موتني شمتاني. أنا أروح أرتاح، من البارحة ما شايف راحة. وأنت هم أكيد وراك شغل. أشوفك بعدين. هاي يمه. هاي يمه، شلون صارت عطارد؟ يمه أنا كنت يم نوره وهسه رايحة لعطارد. شلون مصيبة هاي؟ البت وامها بيوم واحد. السالفة مو مرضت عطارد، بس لو دافعة فلوس قبل طيحتك عخوش. ولك يا فلوس شني؟ ليش شمت بعطارد؟ يا ما تستحي، يا ما عندك حياء. ما جاية تشمت يمه، بس هاي مستشفى أهلي، واحنا قوة يلا دبرنا فلوس التأمينات مال نوره. فلوس عطارد منين راح نجيبها؟ عماد، عماد. نعم سيدي. اجهز وخلي الشباب يجهزون بسرعة، يلا. صار سيدي. ها تحسن، صاير شيء؟ أمه بيها شيء؟ لا ما بيها شيء، تعالي هسه اجيبك. هذا البيت سيدي؟ اي. عماد، أهم شيء تتصرف كأنه المعلومات جتك من مصدر مجهول، أنا ما بين بالصورة، وأكيد راح تسألني ليش، بعدين أفهمك، هسه مو وقتها. سيدي شنو الموضوع؟ شو أنت تسألني وتجاوب بمكاني؟ عماد، أهم شيء التفاصيل بالتحقيق الأولي. زين، وشنو هي أول التفاصيل؟ هسه المهم راح تدقون الباب، إذا فتحوه خير على خير، ما فتحوه كسر الباب. سيدي شلون نكسر الباب؟ غير نجيب موافقة من القاضي، يلا نكسر الباب. فتحوا الباب، احنا الشرطة، إذا ما تفتحون الباب ترى نكسره. كسروا الباب. جاي شوف ايش لابسين؟ بعد ليش تسأل؟ فتشة. ابويا هدوني، ما بسوي شيء، هدوني. اسكت وخلهم يشوفون شغلهم. كافي تحملت سنين طويلة، أريد ابني علي. خالة روحي هسه وتعالي بعدين. هسه يلا ذكرت عندك ولد. روحي نوال، طلع برا. سنين بحالها واني احاول وياك جسام وما خليت الموضوع عند الحكومة، تدري ليش؟ علي ابني، وإذا القانون يريد. أدري بيك تقدر تسوي كل شيء، تقدر تقتل نفسك وتقتل ابني وحتى سالم، بس ما العوف ابني يفوت للسجن ويخيس هناك. لو على قصر رقبتي. وهذا منو قال لك بهاي السالفة؟ مو مهم منو اللي قال لي، المهم ابني ما يفوت للسجن ويصير قاتل، افتهمت لو لا؟ راح اطلع 5 دقائق، واذا رجعت ولقيتك ما تلومين الا نفسك. قاطع، ما تخاف على اخوك علي لا يصير بيه شيء؟ ابوي خير، شنو السالفة؟ ايش عندكم يمنا؟ مو شغلك. اخوي اكرم، مويزن بشي؟ مازن، مويزن، ابويا مويزن. مازن، ابويا مويزن، ابويا مويزن، تعال مويزن، ابويا مازن، مازن، موازن. خويا ما قاعد، خويا الحق السالفة على كيفكم يا الملك. خويا عبد، انا كش ما جاي. عبد؟ اي سيدي، انا عبد. هسه راح تعرف ليش وراح تتعجب. سلام، شبيك؟ ما في شيء خويا تحسين. اقول لك انا لو اقول لك هيك كل شيء ماكو، اخذ الفلوس ووديها المستشفى. كان احكي لي شو انت اليوم مو طبيعية. ولك شبيك؟ انا كلش فرحانة لان انت وهم بايتين يم عطارد، يعني الناس يقدرون ينسون الماضي. خو عطارد وامي كان 24 ساعة مناقر مثل الديوشي وصوتهن يوصل السابع جار. أنا كلش فرحانة أخويا تحسين. نعم سيدي، ما لقينا عنده بس الفلوس. وإذا تردون أقول لكم منين هاي الفلوس. اعطيني هويتك. فكني. فكك. علي اسماعيل مسعود. علي اسماعيل مسعود، ما يعني لك شيء هذا الاسم يا عبد؟ اسماعيل مسعود؟ لا سيدي، احنا ما نعرف عليه كل شيء، بس هو خوش زلمة وما نعرف عليه كل شيء. بعدك ما عرفته؟ كلش ما عرفته؟ سيدي شنو السالفة؟ الزلمة ساكن جديد عندنا، هو مبين عليه خوش زلمة وابن حمولة. ابن حمولة. وانت مازن علي اسماعيل مسعود، ما يعني لك شيء هذا الاسم؟ انت يا قال لك اسمي مازن. احنا اسفين وراح نعاقب هذا اللي انطانا هذا البلاغ الكاذب وقال انه الاخ علي عنده مسدس. احنا اسفين، تفضل. اعصابنا هسه. وعي. أنا جاي أعيدها عليك للمرة الألف، وما أروح منا إذا ما أعرف مكان ابني. كافي جسام، عبد حاسب القانون وقضى حياته كلها بالسجن، لو ما ترتاح إلا أشوف دم من جديد. أنت شنو؟ لبالش علي يسمع حكي مرة عافته وراحت تزوجت وخلته بلايا أم مثل ما هو بلايا أب. أني ما عفته، أنت اللي أخذته مني بقوة السلاح والخوف. الأم اللي تحب ابنها ما تعوفه وتتزوج ورا ما ينقتل أبوه. أنت ما معترض لأنه أنا تزوجت يا جسام، أنت أخذت ابني مني لأنه تزوجت سالم وما تزوجتك. إي حكي سالم ابن المدينة الحضري، وإذا موظف وإذا محامي. ها هذا الزواج فشل عيب. اسمعي لا تاخذين بالحكي، انت فوق دقتك اللي سويتيها بينا جاية تاخذين علي وتاخذينه من عمامه. هم يا عمام، انا اعرف من اللي اعطاك خبر بالسالفة هذه. مو مهم من انطاني الخبر، يعني انا لو متزوجتك يا جسام هم كان اعتبرت هذا الزواج عيبه؟ هم كان سميته خيانة لدم اخوك؟ انا ما ردت اتزوجك حتى اريدك انت، انا ردت علي يبقى يمي. وهسه هو باقي يمك واخذته من عندي بالقوة، ليش تريد يضيع شبابه بالسجن؟ ليش؟ كافي كافي. شوفي اقول لك، انت ما عندك شغله يم الولد، هو عنده شغله ولازم يقضيها. يلا بالعسان شو امشي امشي. انا رايحة يا جسام، بس اتذكر انا جيتك لهنا وتوسلت بيك وانت ما قبلت. بعد ما حد يلومني اذا انا رحت للشرطة. شرطه؟ يلا يلا. كان شنو ابويا؟ وين نفتهم؟ ما له قرض بيه اكرم، انا اختاريت هذا الاسم بروحي. كان والهوية اللي عند عطارد بيا اسم. هسه انتم لا خليتونا ننام لا خليتونا نرتاح، ما تقولي شنو سالفتكم؟